تشوفوا راح نشوف وين بنحط الكود بالجافا سكريبت. يعني شو جافا سكريبت؟ وين بنكتب الكود؟ صرنا بنعرف انه بالسي اس اس ممكن نعمل فايل سي اس اس هون، او ممكن نكتب انلاين فايل سي اس اس، او ممكن نكتب مثلا هون ستايل محل ما بدنا. والجافا سكريبت نفس الشيء. بس قبل ما تشوف انا فاتح الموقع عندي، مش فاتح ملف، فاتح موقع 127.0.0.1. عملت كأنه جوجل دوت كوم. كيف عملت هالشي؟ بس حملت اكستنشن اسمه لايف سيرفر، انستول، عمل له انيبل، وتعالى هون عملت رايت كليك اوبن ويز لايف سيرفر، راح تفتح لك بلايف سيرفر على طول. فشو فايدة هالشي؟ اذا بيجي بيكتب مثلا h1، بيجي يكتب هيلو جافا سكريبت، اعمل سيف لحاله راح يعمل لي ريلود. هي فايدة اللايف سيرفر. حلو. طيب انا راح اغير التايتل هون واكتب مثلا جافا سكريبت كورس، اعمل سيف. مثل تشوف غير لي التايتل هون وهلو جافا سكريبت. طيب السي اس اس كنا نعرف فينا نعمل لينك لفايل، مثلا يكون اسمه مثلا مين سي اس اس، ويكون كاتب بقلبه اكواد سي اس اس. ممكن اجي اعمل ستايل ويجي اكتب مثلا عندي الاتش 1 بدي اياهم يكونوا مثلا color blue. كل شيء عندي اتش 1 يصير color blue. متى تشوف هذا صار color blue. نفس الشيء الجافا سكريبت، بلا كلمة ستايل اللي هي السي اس اس ممكن اجي اكتب سكريبت. ممكن اقول مثلا alert اللي هو تنبيه، واقول له هلو، اعمل سيف. مثل تشوفوا اعمل لي تنبيه هلو، بحط اوكي بيفتح الموقع عندي. طيب بس في شغله، اذا بيجي بكتب انا هون دوكيمنت، ما في داعي تعرف الدوكيمنت شو بتعمل، بس هلا عم نحكي شو فينا نعمل بالجافا سكريبت وكيف وين لازم تحط الكود. اذا بيجي بحط دوكيمنت دوت get element by id مثلا، ممكن نعطي ال h1 id اللي هي مثلا hello، نسميها hello get element by id، وهيدا الاي دي اسمه hello دوت ستايل دوت color، مثلا نغير له لونه ل blue ونعمل سيف. بتشوفوا ما عمل لي اللون بلو، مع انه انا كاتب الكود صح، وحتى الفيجوال ستوديو كود كان عم بيكمل عني. اذا بيجي على اعمل رايت كليك وانسبكت او كنترول شيفت اي، بيجي على الكونسول بشوف انه عندي ايرور اللي هي uncode can't read the properties of null reading style. طيب اذا بيجي بشيل الكود هيدا اللي هون وبحطه هون وبعمل سيف، انت بتشوفه اشتغل. ليش؟ لانه الموقع عندي كيف بيشتغل؟ اول شيء حمل الموقع. كيف بيحمل الموقع على الكروم؟ يبلش document type اوكي، html language english او عربي english اوكي، كمل utf-8 char اللي هي char set، كمل هون شغل لي التايتل. هون شو كان في عنا؟ كان في عنا عمل الاتش عمل كل شيء اي دي اللي له هيلو لونه ازرق. طيب بيرجع لفوق وين الاي دي هيلو؟ ما لقى، بقول لي ايرور. بس لما انا حطيته تحت كمل خلص الهيد، بلش بالبادي عمل لي اتش 1 نزل، شاف كل شيء عنده هيلو اي دي بيعملوا بلو، طلع لفوق هيدا هيلو اي دي عملوا بلو. الاتش تي ام ال عندنا بيمشي ان لاين، خط ورا خط ورا خط. بحال انت حاطط هيدا الاي دي عمل لي اياه لون بلو بيطلع لفوق، بشوف في عندي شيء لونه بلو، لون اسم الاي دي اللي له هيلو بيعملوا بلو، ما في شيء اي دي اللي له هيلو ما بيعملوا بلو. هي بكل بساطه الشغله عندنا. طبعا مثل بالسي اس اس فينا نكتب هيك، وفينا نعمل فايل جافا سكريبت ونناديه هون. طيب خلونا نعمل اول شيء فايل جافا سكريبت. بالسي اس اس كنا نعمل main دوت سي اس اس، مثل شفتوا انا عندي سي اس اس، بس هون نعمل مثلا main دوت جي اس. جي اس اختصار لكلمة جافا سكريبت، فيك تسمي اللي بدك اياه. حلو. رح نفس الكود اخده اعمل له كات واحطه هون واعمل سيف، ورح نيجي لهون. وكيف ننادي الفايل؟ بنناديه بسكريبت دوت سورس. نرجع نعيد سكريبت. مثل تشوف هيدي اول وحده كنا عم نكتب فيها، بس لا نحن بدنا نجيبه من السورس اللي هو main.js. طبعا كمان نفس الشيء بحال كان عندك فولدر مثلا سكريبتس نسميه، وحاطط هيدا الفايل بقلب السكريبتس موف، فيك تناديه عن طريق مسار الفايل اللي هو scripts سلاش main.js. تمام. مثل السي اس اس نفس الشيء من نادي الجافا سكريبت. متى تشوفوا اشتغل الكود وصار عندي لون ازرق، بعمله لون بلاك مثلا، او لون سيان اللي هو سماوي، او ممكن اعمله مثلا بيربل كله بيشتغل. حلو. فنحن رح نصير نكتب اكوادنا هون علشان ما نلخبط بين ال HTML والجافا سكريبت ومدري شو. لا، نكتب بس جافا سكريبت هون وهو بيتنفذ هونيك.